عمارة قديمة جدا مبنية من زمان. شارع معروف لكن هنخلي اسمه مجهول. العمارة فيها 8 أدوار أو على الأقل ده اللي مكتوب في الأوراق. لكن السكان القدامى بيقولوا حاجة غريبة. الأسانسير أوقات بيقف في دور مفيش باب ولا رقم ولا حتى نور. شاب اسمه مازن، مهندس معماري، اشترى شقة في الدور السابع. في أول أسبوع ليه كانت كل حاجة ماشية تمام، لكن لاحظ إن الجيران الكبار بيتجنبوا يركبوا الأسانسير بالليل. واحدة ست قالت له: لو ركبت الأسانسير الساعة 12 ومفيش معاك حد، خليك باصص لرقم كويس. لو لقيته طلع لرقم 9 انزل قبل ما الباب يتفتح. ضحك وما فهمش. أول حاجة كانت غريبة. ليلة الساعة 12:40، مازن كان راجع من شغله، ركب الأسانسير، ضغط على رقم 7، لكن الأرقام كلها مشيت كده: 1 2 3 4 5 6، يعني كلها أرقام اتعملت كلها مرة واحدة. هو استغرب لأن مفيش رقم 9 ولا في دور 9. قبل ما يمد إيده يضغط على أي زرار الباب يتفتح، وكان قدامه ممر طويل جدا، ضلمة والسقف واطي. خرج خطوة واحدة، ولما رجع يبص ورا الأسانسير وقف وطلع لوحده. الدور التاسع في آخر الممر فيه نور ضعيف جدا خارج من أوضة مفتوحة، وصوت بيقول: مازن انت جيت اتأخرت علينا. صوت شبه صوتي بس أوطى، كأنه جاي من جوه دماغي. دخل الأوضة، لقى نفسه واقف، نفس اللبس، نفس الوش، لكن عينه سودا خالص. لما حاول ان هو يصرخ، الصوت التاني قاله: انا بقيت فوق، انت بقى انزل بدالي. صحى بعدها في شقته، مش فاكر ازاي رجع، لكن فاكر حاجة مختلفة. شكله مرهق جدا، كل صور ملامحه اللي على الحيطان عينه فيها سودا، وكل مرة يبص فيها في المراية بيشوف نفسه بيتحرك قبله بثانية. حس إن اللي رجع مش هو بالظبط. بعد كام يوم بدأ يسأل. جاره القديم قاله إن في بنت اختفت من 3 سنين بعد ما دخلت الأسانسير لوحدها. عامل العمارة بيقوله الدور التاسع ده كان موجود زمان، واتقفل بعد حريق واتمسح من الخرايط من الأسانسير، بس الأسانسير لسه فاكره. مازن حاول يهرب من العمارة، بس كل مرة يدخل الأسانسير بيلاقيه طالع لوحده، ويسمع صوت بيقول: انت تحت بس جزء منك فوق، واحنا مش بننزل، انت اللي فوق، احنا بنختار. اخر ظهور لمازن كان في الكاميرا، واقف جوه الاسانسير باصص للكاميرا وبيضحك، والرقم اللي على الشاشة الدور 13، رغم ان العمارة كلها ما فيهاش غير 8 ادوار بس.